السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي تلاميذ سنة ثالثة إعدادي مسلك دولي، مرحبا بكم. إذن في هذا الفيديو غادي نكملو تتمة ديال تصحيح نموذج ديال امتحان الجهوي جهة الدار البيضاء سطات سنة 2019. إذن غادي نشوفو التمرين الأول exercice numéro 1. Pour montrer l'effet de l'alcool sur le système nerveux chez l'homme, ne présentant les données suivantes. إذن بغاو يعني يبرزو التأثير ديال الكحول l'effet de l'alcool على الجهاز العصبي عند الإنسان. إذن كيقترحو عنا هاد المعطيات التالية. Donc une personne en état d'ivresse grande consommation d'alcool يعني في الحالة ديال السكر a eu un accident. Elle est atteinte d'une paralysie au niveau des deux pieds. يعني هاد الحادثة اللي تعرض لها هاد الشخص اللي كان في حالة ديال السكر يعني خلات دات الإصابة ديالو بشلل على مستوى يعني الرجلين. Après son transport à l'hôpital, elle a subi des examens médicaux qui ont montré une grande concentration de l'alcool. يعني لقاو عنده واحد التركيز مرتفع ديال الالكول dans son sang يعني في الدم ديالو estimé à 0,9 غرام par litre. يعني التركيز ديالو كان هو 0.90 غرام في اللتر. Le tableau ci-dessous présente les comportements observés chez l'homme selon la concentration de l'alcool dans le sang en grammes par litre. إذن هنايا كيعطيونا في الجدول يعني شنو هما السلوكات اللي كتظهر على الإنسان على حساب التركيز ديال الكحول في الدم ديالو. دونك 0.20 غرام باغ لتر. سونساسيون ديزونس يعني الشعور يعني الموت بالمرح، نقولوا الشعور بالمرح. نعم. 0,60 donc 0,60 ralentissement des réactions يعني تباطؤ في ردود الأفعال. 1 غرام باغ لتر perte de l'équilibre moteur يعني فقدان ديال التوازن الحركي. 3 غرام باغ لتر كوما يعني غيبوبة. نشوفو دا الأسئلة. À partir de l'analyse des données du tableau, montrez l'effet de la concentration de l'alcool sur le comportement de l'homme. يعني طلبوا منا نديرو تحليل الجدول ونبينو شنو هو التأثير ديال تركيز الكحول على السلوك عند الإنسان. إذن إلا رجعنا لو طابلو فكما كتشوفوا معايا هاد لي كومبورطمون اللي كتظهر على الإنسان كتختلف على حساب إذن التركيز ديالاش التركيز ديال الكحول في الدم ديالو. إذن بالنسبة يعني كنشوفوا هنايا على حساب لا كونسونطراسيون كيكون يعني كيظهر عليه واحد سلوك معين. اذا في الجواب اش غادي نقولوا بان هاد لي كومبورطمون اللي كيظهروا على الانسان يعني كتختلف على حساب لا كونسونطراسيون ديال الالكول، وبانها يعني كتراوح ما بين يعني لو غالونتيسمون دي رياكسيون لا بيرت دو ليكيليبر حتى الكوما. اذا بالنسبه ندير الجواب l'effet de l'alcool sur le comportement de l'homme varie selon sa concentration يعني على حساب التركيز ديالو tel que le ralentissement des réactions, perte de l'équilibre moteur et le coma. Question 2. En se basant sur les données précédentes, identifiez la cause qui a amené cette personne à faire cet accident. يعني هنا كيطلبوا منا باش نعتمدوا يعني على المعطيات السابقة ونحددوا السبب اللي ادى بهذا الشخص يعني انه يدير هذا الحادثه هذا. اذا طبيعه الحال كيف ما كتعرفوا اهم سبب كان هو يعني التناول ديال الكحول. دونك وهنا في المعطيات فقال لك لا كونسونطراسيون كانت يعني 0,90 غرام باغ لتر، بمعنى لي كومبورطمون اللي كانوا ظاهرين على هذاك الشخص اللي دار هذا الحادث كانوا كيتراوحوا ما بين لأن 0,9 جونك جات ما بين 0,6 و 1. دونك يعني كان عنده غالونتيسمون دي رياكسيون و بيرت دو ليكيليبر موتور. إذن هاد جوج ديال لي كومبورطمون كافيين باش أن هاد الشخص هذا يعني يفقد السيطرة على السيارة ديالو، بمعنى غادي يكون لا بيرت ديال الكونترول
يعني il n'a pas pu donc contrôler sa voiture يعني ما استطاعش أنه يتحكم في السيارة ديالو. هذا هو اللي أدى به إلى يعني أنه يعني يدير هذا الحادث هذا. إذا الجواب غادي نقولو la personne a consommé de l'alcool en forte concentration يعني تناول الكحول بواحد التركيز اللي هو مرتفع. Ce qui a provoqué le ralentissement des réactions et la perte dans son équilibre moteur يعني كان عنده واحد التباطؤ في ردود الأفعال وفقد كذلك التوازن الحركي ديالو. Et donc il n'a pas pu contrôler sa voiture ما استطاعش أنه يعني يتحكم في السيارة ديالو. Ce qui l'a amené à faire cet accident يعني هذا أدى به إلى هذا الحادث. Question 3. Proposez deux hypothèses pour expliquer l'atteinte de la personne par la paralysie au niveau des pieds, au niveau de ses pieds. يعني هنا تطلب منا باش نقترحوا فرضيتين نفسروا بهم يعني السبب يعني ديال هذا الشلل اللي كان على مستوى الرجلين عند هذا الشخص. إذا بالنسبة للباراليزي يعني أنه كيقدرش باقي يقوم بحركات اللي هي إرادية يعني دي موفمون اللي هما فولونتير. كيخصنا نكونوا عارفين يعني شكون هما لي زيليمون اللي كيتدخلوا الانديسبونسابل يعني دون لا موتريسيتي فولونتير. دونك كتعرفوا بانه كيطلب لا موتريسيتي فولونتير دونك كتطلب يعني ليغ موتريس الباحه اللي هي حركيه. دونك ليغ موتريس فين كتنشا السياله العصبيه الحركيه دونك لانفلو نيرفو موتور. ثم كاين لا موال ايبينيير اللي كتدخل كذلك كيمروا منها دونك لي نير لي كونديكتور نيرفو موتور. وكاين لي ميسكل يعني نقترح حنا جوج د الاجا نقولوا مثلا بوتيتر لا موال ايبينيير ليزي يعني النخاع الشوكي فيه تلف. بوتيتر لي نير سون ليزي يعني ربما الاعصاب فيهم تلف. نقدروا كذلك نقولوا بانه كاين عندنا يعني كذلك واحد التلف au niveau ديال لو كورتكس سيريبرال يعني au niveau ديال دي زير موتريس. peut-être donc le cortex cérébral est lésé au niveau des aires motrices يعني المستوى هذوك الباحات الحركية. دونك هذوك كلهم فرضيات نختاروا منهم جوج ونتحققوا من بعد في التتمة ديال التمرين. Donc des examens médicaux de radiologie ont montré que l'encéphale est sain, la présence d'un problème au niveau de la colonne vertébrale comme le montre le document 2. إذن بالنسبة يعني الفحوصات الطبية يعني على مستوى يعني الأشعة فبينات بأن الدماغ سليم ولكن كاين عندنا مشكل فاش في العمود الفقري كما كيتبين لنا الدوكيمون 2. نمشيو نشوفو الدوكيمون 2. Image radiologique de la colonne vertébrale de la personne atteinte par la paralysie. الشخص مصاب بشلل لقاو عنده كيف ما كيبينوا لنا هنايا في يعني التصوير الاشعاعي. اذا اش كاين قطع على مستوى لا كولون فيرتيبرال يعني نتيجه ديال هذا الحادث. يعني هذا هو الشيء اللي كنشوفوا هنا مقطوع ديال العمود الفقري ديالو لا كولون فيرتيبرال. اذا باينه مساله اذا ملي تقطع هذا العمود الفقري شنو كاين هو ان هذوك لي نير حتى هما دونك سون سيلكسيوني يعني تم القطع ديالهم وبالتالي هذا ما غاديش يخلي يعني فا بيرتوربي يعني لا ترانسميسيون دو لانفلو نيرفو موتور فيغ يعني ليفيكتور موتور اللي هو لي موسكل دي بي يعني ما غاديش توصل السياله لاش لهذوك يعني العضلات ديال الرجلين. Donc 4. À partir des données du document 2 et vos connaissances, expliquez la cause de l'atteinte de la personne par une paralysie au niveau de ses pieds. Là, غادي نجاوبوا على واش اللي قلت دابا. Donc l'image radiologique montre une cassure de la colonne vertébrale, ce qui a provoqué la section de la moelle épinière. يعني تم القطع ديالاش ديال النخاع الشوكي. النخاع الشوكي حنا كنعرفوا بانه كيمروا منهم دونك لي نير الاعصاب لان لا مول ايبيني فين كاينه في يعني او ميليو ديالاش لا كولون فيرتيبرال كاين وسط العمود الفقري وبالتالي القطع ديالها راه كيتقطعوا حتى الاعصاب اللي كاين دونك كينقلوا هاد لانفلو نيرفو موتور دونك اون بيرتوربون لا ترانسميسيون يعني هذا ادى العرقله ديالها نقل ترانسميسيون لانفلو نيرفو فيغ لي بي اي دونك لور باراليزي يعني الشلل ديال هاد يعني الرجلين. 5 déterminer dans le schéma
ci-dessous les structures intervenant dans la motricité volontaire qui commandent les pieds chez une personne saine. يعني عند الشخص اللي هو سليم شنو هما البنيات اللي كتدخل في لا موتريسيتي فولونتير. دونك هادشي اللي تكلمنا عليه بزاف المرات. قلنا لا موتريسيتي فولونتير دونك كتبدا من يعني لو سيرفو او نيفو دو لي كورتكس سيريبرال فين عندنا لير موتريس. دونك لير موتريس دونك il y a formation de l'influx nerveux moteur. ثم غادي خصنا دوك اللي غادي نقولها اللي هو شكون هما لي نير موتور. لي نير موتور اللي كيتعتبروا دي كونديكتور نيرفو موتور يعني موصلات عصبيه حركيه. ثم لاموال ايبينيير اللي كيمروا منها كذلك موصل حركي. واخيرا لي زيفيكتور موتور والافيكتور موتور اللي هما لي ميسكو دي بي يعني العضلات ديال الرجلين. وهذه في الحاله العاديه هادشي اللي غادي يوقع. دوك اللي وقع عند هذا الشخص هذا انه ملي يوقع القطع ديال لاموال ايبينيير ما غاديش توصل باقي لانفلو نيرفو موتور اللي يعني كتنشأ كيناس دونك كاينين au niveau de l'aire motrice vers les muscles des pieds. Donc exercice numéro 2, la rougeole est une maladie contagieuse qui atteint l'homme. Dans la rougeole هي الحصبة يعني بالدارجة بوحمرون هي مرض معدي contagieuse معدي qui atteint l'homme يعني يصيب الإنسان. Il est causé par un virus qui se transmet d'un individu à un autre. يعني كيسببها واحد الفيروس اللي كينتقل من شخص الى اخر باغ لا ساليف يعني عن طريق اللعاب الميكوس نازال. ميكوس نازال يعني المخاط اللي ناتج عن العطس الى التسعال. parmi les symptômes de cette maladie يعني من ضمن الاعراض ديال هذا المرض l'apparition des éruptions cutanées يعني ظهور طفحات جلديه qui se répartissent dans tout le corps de l'homme يعني كتنتشر الجسم كامل ديال الإنسان. Poursuivre la réaction de l'organisme contre le virus de la rougeole يعني باش يديروا التتبع ديال رد فعل الجسم يعني تجاه هذا الفيروس هذا ديال الحصبة فيروس de la rougeole chez un individu يعني واحد الشخص on présente dans le document 3 un graphe montrant l'évolution des anticorps produits contre la rougeole. يعني هذاك الدوكيمون 3 غادي يعطينا منحنى اللي كيبين لنا التطور ديال لي زونتيكور مضادات الاجسام دونك اللي تم الانتاج ديالها ضد هاد لا روجول يعني اونتي روجول سولون لو طون شي سيت بيرسون يعني حسب الزمن. شوفوا دونك لو دوكيمون 3 دونك هذا هو لو دوكيمون 3. اذا عندنا هنايا فلاكس ديال لي زوردوني دونك عندنا لو طو دونتيكور اونتي روجول اون يونيتي اربيترير يعني النسبه ديالهم ديال هاد مضادات الاجسام لي زونتيكور. وعندنا هنايا فلاكس ديال لي زابسيس دونك عندنا لو طون دونك دايرين هنايا كيف ما كتشوفوا هذا هو الزمن لو طون فاش وقعت لانفيكسيون ديال الانديفيدو يعني العدوى ديال هاد الشخص بهذا الفيروس د لا روجول. دونك من هنا حتى لهنايا عندنا اموا الشهر يعني هنا التغيرات في الشهر وهنا بالسنوات دونك من سنة حتى ل10 سنوات. إذن هذا هو لو غراف اللي كيمونطخ l'évolution ديال لو طو دي زونتيكور en fonction du temps bien sûr après l'infection de l'individu. إذن نشوفوا les questions شنو نطلب منا. question 1 déterminer la nature de la réponse immunitaire intervenant contre le virus de la rougeole. Justifiez votre réponse. إذا غادي نرجعوا باش نحددوا la nature ديال la réponse. إذا نشوفوا اشنو وقع après l'infection باش نفهموا شنو هي la nature نحددوها. إذا اش كنلاحظوا après l'infection كنشوفوا بأن لو طو ديال لي زونتيكور دونك augmente. إذا تقريبا كيف ما كتشوفوا من هنا حتى لهنا شهر حتى لهنا شهر. إذا هنايا 15 يوم تقريبا نصف. إذا كان جوج كنلاحظوا واحد الارتفاع اللي هو سريع في لو طو دونك اون اوغمونطاسيون رابيد في لو طو ديال دي زونتيكور اونتي روجول يعني ان الجسم كي برودكسيون ديال هاد لي زونتيكور بار لورغانيزم وبالتالي لا ناتور هنا اش بتكون دونك ريبونس immunitaire دونك سبيسيفيك humoral. علاش دونك باسكو ليا دونك
intervention ou la production des anticorps anti-rougeole après l'infection. Voilà. Dan غادي نقولو réponse immunitaire spécifique à médiation humorale car il y a production des anticorps anti-rougeole après l'infection. 2. Analyser le graphe du document 3. نديرو ليه une analyse واحد التحليل. اذا كتشوفوا بانني قسمت درت 3 الالوان هنايا علاش باش نبين لك بان التغيرات اللي كاين راه مختلفين. اذا التغير الاول دائما كيف كنقول لك التحليل ديال الاناليز ديال واحد الجراف حاول تقسمه على حسب التغيرات. اذا هنا كنشوفوا في يعني 15e jour qui suit donc l'infection اش كنلاحظوا donc une augmentation qui est rapide فاش في le taux ديال les anticorps anti-rougeole donc jusqu'à l'atteinte donc d'une valeur ou d'un taux maximal اللي هو شحال 500 donc 12 unités arbitraires يعني كيوصل 512 وحدة اصطلاحية unité arbitraire. هذا هو التغيير الأول. من بعد من يعني 15e jour حتى 6e année après l'infection يعني حتى السنة السادسة اش بدينا كنلاحظوا دونك هنايا بدينا كنلاحظوا بأن واش كاينه واحد لا ديمينيسيون انخفاض دونك ديمينيسيون اللي هي يعني بروغريسيف يعني كتمشي على حسب الشكل اللي هو تدريجي jusqu'à donc atteindre un taux ديال 64 unités arbitraires. من بعد التغير الثالث اشنا هو اللي كيبدا من 6e année jusqu'à la 10e année après l'infection يعني من السنة السادسة حتى العشرة. هنا لو طو ديال لي زونتيكور انتي-rougeole كيف داير دونك il est stable يعني مستقر فاش à 64 unités arbitraires. هادو هما l'analyse ديال هاد لو دوكيمون غادي نقسموه راه نص نقطة على كل واحد. إذا après 15e jour qui suit l'infection اش عندنا augmentation rapide dans le taux des anticorps anti-rougeole jusqu'à atteindre un taux maximal de 512 unités arbitraires. Du 15e jour jusqu'à la 4e année qui suit l'infection, diminution du taux des anticorps anti-rougeole jusqu'à atteindre donc un taux de 64 unités arbitraires. Oui, le taux des anticorps reste stable en 64 unités arbitraires de la 4e année jusqu'à la 6e année. Voilà. 3. Montrer la cause de l'augmentation des anticorps directement après l'infection par la rougeole. يعني قال لك شنو هو السبب اللي كان وراء هذاك الارتفاع يعني اللي كان ديال لي زونتيكور اللي كان مباشرة بعد العدوى directement après l'infection par la rougeole. اذا هذيك l'augmentation ديال لو طو ديال لي زونتيكور شنو هو واحد رد فعل كيقوم به الجسم دونك يعني la réaction ديال le système immunitaire. Donc c'est une réaction immunitaire contre le virus de la rougeole. Donc فاش كتجلى هاد la réaction immunitaire donc تتجلى ولا هاد la réponse immunitaire كتجلى فاش في la production كيف قلنا ديال les anticorps anti-rougeole. donc هذا هو السبب في الارتفاع ديالها وبأنه كاينه واحد la réponse immunitaire اللي هي يعني rapide يعني après l'infection. Donc on va dire la réponse immunitaire rapide contre le virus. On peut ajouter le virus de la rougeole. Voilà. Donc 4A, expliquer la cause de la stabilité de la quantité des anticorps après 6 ans de l'infection par la rougeole. Donc il a رجعنا هنايا لقينا السنة السادسة اش كنلاحظوا كاينه واحد لا ستابيليتي يعني قلنا لو طو ديال لي زونتيكور انتي-rougeole reste stable à 64 unités arbitraires. قال لك علاش بقى مستقر دونك هاد الاستقرار هاد لا ستابيليتي هادي شنو هو السبب فيها هو ان يعني لورغانيزم اكتسب واحد المناعه دونك acquisition دونك اكتسب واحد المناعه
يعني اكيزاسيون ديال ليمونيتي يعني كونتر هذاك يعني لو فيروس لا روجول. بالتالي يعني ما بقاش كينتج مضادات الاجسام لانه اصبح ممنع. دونك هذاك الانتاج كيكون بعد العدوى، من بعد الجسم كيكتسب يعني مناعه صافي. دونك كيبقاو عندنا دوك لي زونتيكور في لو سون حتى يعني مره اخرى ملي كتوقع لانفيكسيون كيتدخلوا. اذا غادي نقولوا بان هذيك لا ستابيليتي دونك il est dû à l'acquisition d'une immunité permanente، يعني واحد المناعه اللي هي دائمه contre le virus ديال لا روجول. دونك هنايا بي déduire la propriété immunitaire qui a été mise en évidence. شنو هي يعني الخاصيه المناعيه propriété immunitaire qui a été mise en évidence، يعني اللي تم الكشف عنها. دونك اللي الكشف عنها قلنا الاستقرار، يعني الجسم اكتسب واحد المناعه يعني دائمه ضد هذا الفيروس لا روجول. وبالتالي كذلك ملي كنكتسبوا مناعه راه كنكتسبوا كذلك شنو كنكتسبوا واحد الذاكره مناعيه، واحد لا ميموار يعني ايمونيتير كونتر هذاك لو فيروس، باش ملي كتوقع يعني لافيكسيون مرة أخرى يعني كيكون كيف قلنا سبقنا قلنا بأن كتكون لا ريبونس إيمونيتير يعني غابيد، وكتكون يعني واحد لا فورت كونسونطراسيون بالنسبة يعني لي زونتيكور. إذن هنايا لا بروبريتي إيمونيتير هي لا ميموار إيمونيتير دونك كونتر لو فيروس دو لا روجول. يعني وهادشي كان تم يعني ابخي لا بروميير انفيكسيون، يعني بعد العدوى لأول مرة بهذا الفيروس ديال لا روجول. إذن إلى هنا ينتهي هذا الفيديو، أشكركم على انتباهكم وإلى فيديوهات أخرى إن شاء الله. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: سبسكرايب، لايك، كومنت، فيفورت.